تعالوا بقى النهاردة كده هنعمل مع بعض شوية بلح الشام تحفة بأسهل وأبسط طريقة، بدون بيض ولا زبدة ولا عجينة الشو ولا أي تعب خالص. شايفين التحفة والجمال؟ وهنسقيه بقى بالعسل كده وهيفضل مقرمش معاكي لمدة يوم يومين. زي ما هتسيبيه هيفضل مقرمش من بره وطري من جوه وتحفة. شايفين الجمال؟ خطير. يلا مع بعض بسم الله نشوف الطريقة ازاي. يلا بينا. اول حاجه معانا كوبايتين من الدقيق وعليهم ربع كوبايه من النشا ورشه من الفانيليا او باكو من الفانيليا ورشه بسيطه من الملح. هنقلب المكونات الجافه كلها مع بعض وهنروح نحضر مكونات سائله: كوبايتين من الميه، معلقه من السكر، معلقتين من الزيت. بس خلاص هي دي كل المكونات بتاعتنا. هنقلب الميه مع الزيت والسكر ونطفي عليها اول ما تغلي. نطفي عليها وننزل بالمكونات الجافه عليها اللي هي الدقيق والنشا والفانيليا، وهنقلبهم كده بسباتولا. طبعا شايفينها سخنه ازاي والبخار طالع من العجينه، بس مطفي عليها النار من نار مش شغاله في الوقت ده. هنفضل نعجن بقى لحد العجينه ما تتلم. تعجني بقى بايدك بس تاخدي بالك لانها سخنه، او بسباتولا واحده واحده كده لحد ما تلميها كلها لم كامل. هوريكم ما نزودش اي حاجه، المكونات مظبوطه جدا جدا جدا. هنفضل نعجن كده لحد ما نكورها كورة زي ما احنا شايفين، ونحطها بقى في اي حاجة تبرد خالص، يعني 10 دقايق كده تبرد خالص. ونجيب القمع بتاع بلح الشام زي ما احنا شايفين كده. وكده خلاص بردت. هنبدأ بقى ناخد حتة حتة صغيرة، غالبا مش هتستحمل اي كيس حلواني خالص. احنا بقى هنحط في القمع كده ونزق بصبعنا زي ما احنا شايفين كده، ونعمل بقى الاحجام اللي احنا عايزينها. نعملها ميني بلح شام او صباع البلح شام طويل براحتك جدا. انا هعمل شويه كده وشويه كده كده زي ما احنا شايفين مع بعض. عملت شويه قصيرين وشويه طوال، يعني ما تتأيديش خالص بالحجم. ممكن نخلص الكميه كلها وبعدين نروح نقليهم مره واحده في زيت غزير وسخن جدا كده زي ما احنا شايفين. هقول لكم على تركه حلوه قوي هتعملوها كمان شويه، خليكم معايا في الفيديو. هننزل كده بالبلح الشام في الزيت، هنحمره حلو جدا، وفي نص التحمير كده نطلعه من الزيت نديله صدمه هوا كده زي ما هنشوف مع بعض وهوريكم كده بالظبط. ونروح نازلين بيه تاني على الزيت ونكمل التحمير، يعني دقيقه كده ياخد صدمه هوا علشان يبقى مقرمش قوي ويبقى لونه تحفه. هنفضل نحمر فيه كده لحد ما ناخد اللون اللي احنا عايزينه. طبعا في الوقت ده لازم قبل ما نبدأ في الوصفة خالص نكون مجهزين السيرب: كوبايتين من السكر على كوبايتين من المية على عصرة ليمون، ونديهم غلوة مع بعض كده يغلوا على النار لمدة 10 دقايق ربع ساعة. وفي الاخر خالص نحط عليه فانيليا يبقى تقله مظبوط. لازم يكون جاهز وبارد كده. هنطلع بلح الشام وهنروح نحطه على السيرب على طول. شايفين ما شاء الله مش شارب زيت نهائي. هنسقيه بقى بالسيرب حلو، نسيبه كده في الشربات او السيرب يشرب شوية منه، وبعد كده نروح نطلعه على مصفى علشان يصفي اي سيرب او عسل زيادة فيه كده زي ما احنا شايفين. تريك بقى اللي هقولكم عليها واحنا بنحمر: لو عملنا كمية كبيرة ممكن نطلعها نص تحميرة. بصوا هو كده نشف، مش لسه طري كده، يعني نص تحميرة. هنسيبه كده في مصفى يصفي اي زيت فيه، وبعدين نشيله في كيس ونحطه في الفريزر. ونطلع بقى نقلي على طول نص قلية، ده نص قلية نقليها على طول. لو عندنا بقى شوية سيرب متبقيين او عسل من اي حاجة حلويات كانت باقية عندنا ومحتاجين اي حاجة حلوة سريعة كده، هيكون ده جاهز عندك في الفريزر. هتطلعي وتحمريه على طول، مش هياخد ثواني معاكي في الزيت يتحمر، وتحطي في السيرب على طول. بألف هنا وشفا، بجد تحفة، سهل جدا وسريع، ومش هياخد معاكي 10 دقايق بدون مبالغة، ولا عجينة الشو ولا بيض ولا زبدة ولا اي تكلفة خالص، بأبسط التكاليف. وبس كده خلاص. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة ونورتوني. باي باي.